السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ اتمنى يا رب تكونوا بخير. في بداية الفيديو طبعا زي ما احنا متعودين نصلي على من انار الكون توحيدا وايمانا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد افضل الخلق وعلى اله وصحبه وسلم. تعالوا بقى النهارده انا جايه لكم في فيديو. بصوا، عايزه اقول لكم فاخر من الاخر زي ما بيقولوا، يعني حاجة بجد وهم الوهم كمان. شايفين المقالي دي؟ فيها بص دهون السنين. المقالي دي بقالها دلوقتي معايا حوالي 10 سنين. نقول 10 سنين، هي داخلة في ال10 سنين. شايفين الدهون متراكمة عليها ازاي بطريقة مش معقولة. تخيلوا ده هتروح معايا. تخيلوا دهون ايه معلش اسفة. مسحوق ايه اللي يضيعها معايا؟ وصفات ايه اللي تضيع معايا الحاجات دي؟ ولا بقى هنحك فيها بالسكينة، ولا هنقعد نكحت فيها زي ما بيقولوا، ولا هنحط كلور، ولا هنحط اي مساحيق بقى تقضي على الحاجات دي. لا لا لا، مفيش الكلام ده خالص. شايفين المقالي عاملة معايا ازاي؟ واحدة معايا ألمونيا والتانية تيفال. تمام. هتشوفوها معايا رجعت جديدة لانج. تابعوا معايا الفيديو. طبعا انتي مستغربة ايه اللي هيرجع المقالي ده جديدة لانج زي ما انا بقول في معاكوا كده في بداية الفيديو. طبعا مش هقولك لا مسحوق ايه على ايه هيطلع معايا ده، ولا مش عارفة مسحوق ايه عند العطار الفلاني روحي هاتيه هيطلع معاكي الحاجات دي. لا، مفيش الكلام ده خالص. انتوا هتشوفوا معايا الموضوع بسيط جدا، بسيط خالص، ابسط مما تتخيلي. شايفين معايا المقلة رجعت معايا جديدة ازاي؟ بس هي مشكلة واحدة بس اللي انا واجهتها في الفيديو ده، في التجربة دي يعني عامة، ان الايد بتاعة المقلة اللي هي التيفال كانت بلاستيك وانا ما شغلتش دماغي وفكتها. تمام، عشان كده الله يرحمها بقى. بس احنا هنركب لها ايد تانية متوفرة عندي، هركبها لها. شايفين معايا بقى المقلة الألمونيا عاملة ازاي؟ التيفال طبعا، المادة التيفال اللي عليها طلعت معانا. تمام، طلعت معايا في الوصفة دي. فمش مشكلة، المهم ما تكونش متراكمة دهون زي ما انتوا شفتوا في بداية الفيديو. طبعا الحاجات السوداء اللي عليها من بره دي بواقي من المادة التيفال نفسها، مش دهون، لا هي بواقي من التيفال نفسها. بس انا لو ضغطت عليها شوية بالسلكة هتطلع، بس انا ما حبيتش اطلعها، سبتها عادي. مش مشكلة، المهم ان المقلة نفسها ما تكونش عليها تراكم دهون زي ما شفتوا معايا في نهاية الفيديو كده. تمام كده. انا هنا كنت ركبت لها الايد اللي انا قلت لكم عندي الايد دي متوفرة، هركبها لها عشان التانية باظت معايا في الوصفة خالص. ف فركبتها لها وكده الحمد لله، لا ضرر ولا ضرار، الحمد لله على كل شيء. شايفين معايا بقى المقالي اللي انتوا شفتوها في البداية عاملة معايا ازاي؟ طبعا كلكم عايزين تعرفوا ازاي المقالي اللي كانت في اول الفيديو بقت هي دي، صح كده؟ عايزين تعرفوا انتوا، انا عارفة. ما تقلقوش، عايزاكي بقى لو انتي معايا ومكملة معايا الفيديو لحد دلوقتي، عايزاكي تشيري الفيديو ده لأكبر عدد ممكن، عشان كل واحدة عندها المقالب بتاعتها بايظة بالطريقة اللي انتوا شفتوها معايا دي تعمل الوصفة دي وتجدد المقالب بتاعتها. وكمان حوامل البوتاجاز انا عملتها معاكم، عملتها برضو و... وبقت جميلة، هتشوفوها معايا. تعالي بقى يا حلوة انت وهي، شفتوا انتوا بقى المشهد ده؟ طبعا مفيش حد عنده فرن بلدي. تمام كده. في يعني بصوا غالبا في ناس بسيطة كده ما مش متوفر عندها الفرن البلدي. ف في أي وقت بقى وانت عند مامتك زي ما أنا عملت كده، مامتك مثلا ما عندهاش فرن بلدي، جارتك عندها وهي مولعة فرنها بتعمل حاجة، قومي جاية رايحة أقول لها معلش والفرن والع في الآخر كده عرفيني أعمل حاجة، قومي رايحة حطاهم كده زي ما شفتوا معايا. هنا كنا أختي يعني كانت مولعة الفرن بتعمل حاجة. ف... فبعد ما خلصت رحت حاطة بقى المقالب بالشكل اللي انتوا شفتوه ده. الوصفة دي وصفتها على فكرة، فكرتها هي اللي قالت لي عليها، هي اللي عملتها الأول في المقالب بتاعتها، وبعدين أنا بقى عملتها بعدها.
شايفين بقى كده انا بحط برمي الحاجة اللي فيها متراكم فيها الدهون زي ما شفتوا كده في قلب الفرن وهو والع. واحدة واحدة هتلاقوا النار مسكت في الدهون اللي في الحلة أو في الطاسة أو في الحوامل بتاعة البوتاجاز، هتروح النار ماسكة في الدهون كلها. تفضل النار ماسكة في الدهون دي لحد ما تحرق الدهون دي كلها. الدهون دي كلها هتطلع معايا دلوقتي هتشوفوها على هيئة تراب. فضلت النار والعة فيها. مشكلتي بقى اللي انا قلت لكم اللي انا واجهتها بالوصفة دي ان انا ما شغلتش دماغي وشلت الايد بتاعة التيفال دي لانها بلاستيك، ولعت واتكسرت كده من عند المقلة. فما نفعتش بقى، فانا الحمد لله يعني كان متوفر عندي واحدة وركبتها فالحمد لله ما فيش مشكلة. النار بتفضل بقى ماسكة في المقلة زي ما قلت لكم لحد ما تسيح الدهون كلها، تحرقها بمعنى أصح يعني، تحرق الدهون كلها. وبعدين النار بقى بتروح هادية مطفية منها، فتعرفي كده ان الدهون كلها ولعت يعني ما عادش كده الحاجة ما عادش فيها دهون. فتروحي مخرجاها بقى وتفرجي بقى على الايه على مش عايزة اقولك بقى على الاختراع اللي هتشوفيه بعد ما كنت مدخلة الطاسة بتاعتك متراكم فيها دهون ما تطلعش ولا بحك السنين، ودراعك يروح كده علشان تحكيها ومفيش مساحيق اصلا تضيعها. اتفرجي بقى على اللي انتي هتشوفيه دلوقتي، حاجة بجد بجد اختراع يعني، اختراع من الاخر يعني. كده المقالي ولعت لحد ما النار هدت خالص، سيحت كل الدهون اللي فيها وبعدين ايه راحت مطفية كده. طبعا هي الله يديها الصحة اختي يعني كانت بتقلب فيها شمال ويمين عشان النار تمسك فيها من جوه، من الدهون من جوه ومن بره زي ما شفتوا كده. وهتبدأ بقى تخرجهم، والحوامل البوتاجاز دي كانت بتاعت اختي فهي ايه حطتها بقى و... و... وايه والنار برضو ولعت فيها. هي الحوامل ما كانش فيها دهون كتير زي المقالي كده، الحوامل برضو ولعت كلها على قد كمية الدهون اللي فيها، وبعدين راحت طافية ورجعت بقى معانا ايه جديدة برضو زي الأول زي ما تكوني لسه شارياها. كده كانت المقالي طلعت. شايفين الايد البلاستيك والعة ازاي؟ شايفين انا طبعا هي الطاسة والعة سخنة جدا، متعرفيش ان انتي تمسكيها بايديكي ولا ان انت تحطي فيها اي سلكة، فانا كنت بس بحاول ان انا اوريكم بقشر لكم كده لو تلاحظوا تلاقوا العفر كده بيطلع معايا بسهولة. هنا بقى نزلتها تحت وشطفتها بالمية زي ما شفتوا كده وبالليفة كده وشوية بريل، وبسهولة جدا طلعت العفر اللي هو طلعت العفر اللي عليها. شايفين المنظر؟ تقولي بقى انا عملت مسحوق اشتريت لاستر، اشتريت مش عارفة ايه. مع احترامي اللاستر طبعا لاستر مادته فيها المادة بتاعته قوية على اي دهون وعلى اي بقع وعلى اي حاجة جميلة ما شاء الله، بس ما اظنش ان هي كانت تطلع معايا الاتساخ اللي انتوا شفتوه معايا في نهاية الفيديو في بداية الفيديو دي. الدهون اللي كانت متراكمة على المقالي بتاعتي دي ما اظنش ان لاستر كانت تطلعها معايا. وطبعا انا عايزة الفيديو ده يوصل لاكبر عدد عشان يبقى ترند، عشان اي واحدة زي ما قلت لكم عندها المقالي بتاعتها بالمنظر اللي انتوا شفتوه البشع بتاعي ده تعمل الوصفة دي ومش هتندم عليها وهتعتمدها على طول. وطبعا ما بتاخدش اي حاجة، هي مجرد ما اتحطت في الفرن مجرد بصي اقل من دقيقة النار بتروح ماسكة في المقلة والنار بتمسك في المقلة. يعني شفتوا اظن مش هيكون عند حد مقلة فيها كمية دهون بنفس اللي انتوا شفتوها عندي دي، اكيد هتكون عندكم اقل مني. انا معترفة بكده ان انا كنت مهملة فيهم وان هم وصلوا معايا للدرجة دي. بس الطاسة بتاعتي قعدت في الفرن اقل من دقيقة النار ولعت فيها وراحت مطفية، خلصت كده حرقت الدهون اللي فيها، حرقت النار حرقت كل الدهون ورجعت معايا زي ما شفتوا كده. الدهون كانت في الطاسة نفسها عبارة عن عفر بس ضاع معايا كده بالمية
وبنقطة بريل والليفة بتاعتي او السلكة بتاعتي طلعت معايا بسهولة. وزي ما قلت لكم الحاجات السوداء اللي بره دي المادة التيفال بتاعت الطاسة، عشان انا قلت لكم ان دي تيفال. طبعا الايد بتاعتها اتخلعت، فانا كان عندي ايد، هي الايد طبعا بتركب بصامولة بمسمار يعني. فانا ما جاتش زي ما قلت لكم ما جاتنيش الفكرة ان انا اعمل الموضوع ده. فانا بقول لكم اي واحد عايز تعمل مقلة الايد بتاعتها بلاستيك ودخلت المقلة بتاعتها الفرن عشان تحرق الدهون اللي عليها دي، نصيحة شيل الايد البلاستيك بتاعتها الاول. لكن لو ألمونيا زي اللي انتوا شفتوها معايا الاولى دي، التانية دي اديها ألمونيا برضو او ستانلس، سيبيها ما تفكهاش، مش هيحصل لها اي حاجة. هو الستانلس بتاع ده بس ايه، طوس شوية بصوت من النار، بس مش مشكلة يعني عادي. المهم زي ما قلت لكم ما تكونش الطاسة بتاعتنا ولا المقلة بتاعتنا فيها اي دهون، لان طبعا اي حاجة مش نظيفة، زي ما قلت لكم اي حاجة في المطبخ زي مقلة او حلة او اي حاجة ايا كان في المطبخ بيكون عليها دهون او اتساخ، بتكون بتسبب لنا للواحدة فينا طاقة سلبية كده، ما بتحبش تقف في المكان. فجددي يلا المقالب بتاعتك وتشجعي كده، وفي اي وقت لقيتي فرن والع في اي مكان وانتي ماشية في الشارع، استأذني جارتك او صاحبتك ان انتي تعملي الوصفة دي في الفرن بعد ما هي تخلص مصلحتها في الفرن. واشوفكم في فيديو جديد ووصفة جديدة ان شاء الله على خير، مع السلامة.